السلام عليكم اخوتي خواتاتي، تبارك الله عليكم. j'espère تكونوا كاملين مزيانين ومرحبا بكم في chaîne Travel with مراد. مرحبا بكم في هاد la vidéo. هاد la vidéo اخوتي كنتسنى البيس، باقي ما جاش. ها هو جاي، شتو اخوتي. المهم غنمشيو اخوتي لواحد l'application اللي كنت هضرت لكم عليها، هادي Geev، وكاينه واحدة اخرى Don. انا نوريكم. voilà اخوتي، كاين الموت البرد. دابا كنتسناو طرام باش نمشيو لهاد البلاصة اخوتي اللي كنت قلت لكم. المهم اخوتي، هاد البلاصة باش بنادم يفهم هي ديك كاينين جوج التطابيق. كاينه l'application اللي كنت هضرت لكم عليها Geev، كيعطيو الحاجة فابور، بحال دابا التلفازه فابور مثلا، بحال اي حاجة اللي بنادم ما عنده ما يدير بها كيقيدها في ديك كيدخلها في ديك التطبيق باش يبيعها، باش يعطيها. دابا انا تواصلت مع واحد السيد البارح، قال لي اليوم مع 10 وانا غنكون عنده مع 10:30. فهمت اخوتي؟ 10 الصباح باش يعطيني واحد الماكينة القهوه. انا دخلت كتبت شنو سميتها ماكينة القهوة اخوتي اللي باغي، وطلعت لي واحد الانسان باغي يعطيها. انا نوريكم في هذه البلاصة اخوتي، شفتوها. قال لي جي مع 10، فهمتوا اخوتي؟ وعطاني l'adresse وغنمشي دابا لعندو، نصوني عليه، نقول له هو انا غيعطيني الماكينة ديالي. لا عطاهاني هو لا. المهم لا كانت خصي هو هذاك، غن partager معاكم اليوم اخوتي، غتشوفوا داكشي. وانا مأكد، فهمتي؟ شحال من مرة كندير اخوتي في التطبيق ديال Geev. هذا ماشي التطبيق ديال Geev، هذا اخر سميتو Don اخوتي. انا نخليه لكم هنايا. هذا تا هو تطبيق مزيان، كتلقى فيه الحاجات فابور اخوتي. هنايا عطاتني l'adresse، طابيتها في Google Maps، حطتني هنا واحد البلاصة زوينة اخوتي، والله الا فيها غير الفيلات في هذيك الشيء واعر. دابا حنا اخوتي بقاتنا دقيقه، نقلبوا على النمره 2 اخوتي. voilà اخوتي، ها هي، شفتوا؟ بقى جديد مسكين. شنو قال لي؟ قال لي خصك غير تمسح لها الغبرة صافي، تنقيها شويه. قال لي اما هي راه fonctionne bien، زعما راه bon état، زعما راه مزيان. واش الراجل عايش في فيلا غيتسوق لك الماكينة بحال هكا، غير تغبرت قال لك مبقيتش باغيها، صافي شرا وحده واعرة جديده. المهم شكرا ليه، وانا كن partager معكم اخوتي الحقيقه. ها انتم اخوتي، بلا ما نمشي نقلبوا في الزبال ولا شي حاجه، كنجيو كنلقاو داكشي واجد اخوتي، باش ما تقولوش كنكذب عليكم ولا شي حاجه. انتم اخوتي خصكم شي حاجه، دخلوا ال site ديال ال Geev ولا هذا اللي خليت لكم ديال Don، هي معروف مكتوب عليه Don، يعني كيعطيو الحاجه، كيعطيوكم داكشي، فهمتي؟ بيليك داكشي اخوتي فابور. هادشي اللي كاين اخوتي. هانتوما اخوتي باقي جديد. خوتي مشيت شفت واحد الراجل على حسب ال marché، فهمتي؟ مكتب ليش مع كاينين بزاف الدراري، فهمتي؟ كيطلبوا الخدمة وهنايا قليله شوية الخدمه، كاين غير المارشيات. هادشي اللي حد الان اللي عرفت هما المارشيات اخوتي. دابا اخوتي صافي قربت الساعة ديال الغداء، عرفت وين نمشي؟ اللي عرفها قبل من نقولها يكتبها في commentaire. غنمشيو ل Midi Partage اخوتي. Midi Partage ربيت عليها الكبده. نمشيو اخوتي نتغداو تما ومن بعد نشوفوا عاوتاني ما فين نمشيو اخوتي، نبوشكارو la vida، شوفوا شنو كاين ونمشيو نقلبوا على خدمة شي بلاصة اخرى. المهم شوفوا شوفوا، المهم النهار غيدوز هو هذاك ان شاء الله معاكم اخوتي. وما تنساوش السخيره ديالي فين درتها هنايا، باقا جديدة اخوتي، والله الا باقا جديد. صايبوا القهوه. عرفتي اخوتي شحال كتمشي على رجليا؟ بزاف اخوتي، والله الا دابا نزلت من الطرام عاوتاني نتمشى بزاف. غنوريكم فين غادي اخوتي، دابا نوريكم فين غادي. قطع وريتو لكم دابا. هذا اخوتي دخلت مع كاينين المغاربه، قال لي واش كتعرف تصايب هاتاي؟ قلت له مرحبا نصايب لكم هاتاي، ما عنديش مشكل. دخلت اخوتي وصايبت لهم هاتاي، والله الا صايبت لهم هاتاي حتى جات مسكينه البنت اللي هذا البنت اللي غتعطيني ديك المساعده، ومسكينه قالت لي عطاتني غير comme quoi شنو سميتو dépannage، شتيها؟ والله الا عطاتني بزاف الحاجات ياك اخوتي. قالت لي رجع نهار الاربعاء تكون، حيت من الاربعاء للاربعاء كيفرقوا داكشي. والله الا الحمد لله خوتي نهار ما كيخرجش خاوي. مشينا جبنا هذاك شنو سميتو ديال القهوة، والنيت الراجل عطاني هذا، عطاني شنو سميتو اللي كيصايبوا فيه اتاي، كاين نعناع وكاين الاخر، والله الا نسيت شنو سميتو، نعناع واتاي بجوج. وهي انتم الحلوى، كلشي كلشي. كلشي حق الله العظيم. حتى ما قطعت، عطاتني عرمه ديال الشيبس، بقى ناكل في الشيبس تيجي البيت. اخوتي، لكم الفيديو ديالنا هنا اخوتي. bon، نتوما عرفتوا خرجنا في الصباح. شوف، كاين عاوتاني واحد الحاجة اخرى، في الصباح يمكن لك تمشي تفطر في واحد الجمعية سميتها Abbé Pierre، راه كنت هضرت عليها، كتمشي تفطر تما. انا كنهضر على بنادم اللي مسكين ما عنده والو، فهمتي؟ نهضر معكم في الرجوله، فهمتي؟ اما ديك اللعبة ديال نمشي للزبل نخبي ايفون ونقول لكم لقيت ايفون في الزبل، بحال واحد خونا بلا ما نهضروا عليه اخوتي، راه ما نقول لكمش انا الحقيقه، الحاجة كيشيشوا معنا الحقيقه. هذه entre parenthèses اخوتي، ونكملوا لكم. المهم الاخوان، خرجنا في الصباح، بغيت نوريكم حتى بلاصة الفطور، ولكن انا كنت فطرت، فهمتي؟ كتمشيو شنو سميتها، Abbé Pierre، كتفطر فيها اخوتي. كتسالي من Abbé Pierre، كتمشي تقلب على راسك خدمة كذا هذا، لقيتي ما لقيتيش، ربي كبير، ربي هو اللي كيسر. كتمشي ل Midi Partage، كتمشي كتغدى فيها، فهمتي؟ الجمعية الثانية كتغدى فيها. وجيت تتعشاها اخي الكريم، كاينه les Restaurants du Cœur، كتعمل العشاء اخوتي. في اي بلاصة كنتي كتب Restaurants du Cœur طلع لك الاخوان. موراك تقلب على راسك بحالكم اخوتي. انا قلبت راسي، جيت هاد الجمعية كنجي ليها، ها انتم اخوتي، عطاتني، قالت لي راه ما كاينش بزاف، ولكن عطاتني الحقيقه. احنا ما احنا ولاد الناس، فهمتي؟ كنقبلوا كل شيء، وانا محتاج غنقبل، فهمتي؟ انا غير بغيت نقول لكم، مسكينه قالت لي الا بغيتي ترجع نهار الاربعاء نعطيك عاوتاني بزاف. قلت لها صافي، هادشي بارك عليا، قلت لها شكرا. الحقيقة تستاهل كلمة الشكر، لان بنت الناس الحقيقه، لا ورقة لا جوج، كتعامل معاك، فهمتي؟ كانت قالت لي مسكينه جيب لي ديك الورقة ديال مع من انت وكذا وهذا، قلت لها ما نقدرش، قالت لي ماشي مشكل، مسكينه ها هي كتعطيني، فهمتي؟ هادشي اللي كاين اخوتي، ولاد الناس كاينين، بنات الناس كاينين، هذه هي الحياة اخوتي. Buscar la vida، سير هنا سير هنا سير هنا، واش صاحبي تموت بالجوع هنا هنا تيحن عليك ربي. نهضروا في الواقع الاخوة، خصك تمشي من هنا لهنا لهنا تيحن الله. وهادشي اللي كاين اخوتي، نتوما كتشوفوا، خرجوا الصباح، قلب على خدمة كذا، تقدر تلقاها في ال marché، فهمتي؟ تخدم كذا كل نهار ونهار، وتقدر تصادف معايا دابا في شي فيديو كنعمل لك فيديو وانا خارج من الدار تنصدق خدام، نوريك فيديو انا خدام. حق ديما معكم الحقيقه، فهمتي؟ باش ما يتزرف حتى شي واحد. اما ديك الشيء اخوتي اللي كنقول لكم ديما ديال انا كنشوف فيديوهات، وهادشي علاش كنبغي ننصحكم ديال تلقى ايفون في الزبال. بحال دابا يا ما نهضروا، انا كنت في هولندا. هولندا شنو كتلقى؟ التلفازه، الثلاجه، ماكينة الصابون، بلاي ستيشن، كاين تلقاو غير بحال هذا، ماريو، ارموار، هادشي كتلقى في الزبله صديقي. عندك تسحب لك الذهب والايفون والساعات الرولكس، الا لقيتي الرولكس هذاك راه سارقها. باش نهضروا نيشان، نعطيكم الواقع، اتمنى من بنادم يبقى يعطيكم الواقع، فهمتي؟ دخل فلوسك من اليوتيوب، دخلها حلال صاحبي، فهمتي؟ دخلها حلال لكم، والله يسهل على جميع الحراقه اخوتي. وديما الحقيقة الحقيقه، ما عندنا ما نخسروا اخوتي. قولوا الحقيقة اخوتي باش نزرفوش معنا امه. هادشي اللي كاين اخوتي، كاينين الجمعيات، كاين تخرج تقلب على راسك، تخدم كذا هذا، تيحن الله، ربي هو اللي كيسر. هادشي اللي كاين، وبقاو زوينين كما كنقولوا، بقاو زوينين، sport، عباده، رضات الوالدين اخوتي. والسلام عليكم، وتسناونا في فيديوهات وحدين اخرين اخوتي. وديما في اطار المعلومات، كانت شي حاجة خارج معلومة كتكون sport، نضحكوا معاكم، نشطوا. هادشي اللي كاين اخوتي، ونشطين البطوله. السلام عليكم.